Bon كي راكم دايرين؟ اسمع انتفاضة لا للعهدة الخامسة. اسمع لا للعهدة الخامسة. Cinquième mandat بوتفليقة. اوي السلام عليكم. Vive بوتفليقة و vive يحيى والسرارقة كاع تاع ال monde. Parce que كون ما كانش السرارقة كاين القانون، راك فاهم؟ Voilà. Alors راني نسوق ماشي على ديك اللي مقوده شوية. Vive بوتفليقه و vive السرارقه و vive اللصوص وين ما كانوا. السلام عليكم.